ما شاء الله تبارك الرحمن. ايش رايك ابو علي؟ طبعا. بالله ايش رايك؟ ما شكله خفيف. حتى السكر ترى خفيف، 200 جرام بس. ما تكسر، تذوب الخندق. تذوب. لو عجبك الفيديو ما تنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلك كل فيديوهاتنا الجديدة. طبعا 400 جرام دقيق الكويت. نبي ناخذ 400 جرام معي. كم قلنا؟ 400 جرام. حطيت الصحن هذا بعدين اصفره. طب احط 220. طبعا سمن، شفتوا السمن هذا وهذا موجود. بحط 220 جرام. اخذت 400 جرام دقيق الكويت. احطه على الطحين على طول نفس الطريقة. احط الصحن واصفره واحط سكر مطحون 200 جرام. طبعا مصفرها الحين، بحط السكر مطحون 200 جرام. خلوكوا على الوزن. نشيل شوي. لا تقيدون مرة ونفس الوضع نحطه ونعجن. طبعا على أقل درجة مثل ما تشوفون إلين يتجانس يختلط. تبي نحط ظرفين فانيلا. تشوفون الظرفين هذا اللي صغار؟ ظرفين. نطول بالنا عليها نخليها تعجن صح. طبعا رفعت عليها السرعة. طبعا بعدين تكور تصير عجينة كاملة. خلوها تاخذ وقتها لين تصير زي العجينة كاملة. شوفوا كيف صارت العجينة. شفتوا كيف؟ بقسم نصين، باخذ نص والنص الثاني بحطه بالشوكولاتة، بخلط مع الشوكولاتة. شوفوا كيف العجينة صارت. بخليها لونين، أبيض أزين للتصوير، ولا باخذ بس النص والنص الثاني بعجنه مع الشوكولاتة، مسحوق الشوكولاتة. الشوكولاتة هذه باخذ ملعقة بس تكفي الكمية هذه، وبخلطها مع هذه وبشغل عليها. وكيف تغير لون العجينة؟ تشوفونه صار أقرب للشوكولاتة. وأعجنها شوي شوي. العجينة البيضاء طبعا أغيرها القلفز، أهم شيء اللي هو القفاز. وأعجنها بعد نفس السالفة اللي أولى. طبعا باليدين الثنتين ما أقدر أصور، لكن تفردونها فرد. تخلون زي كذا. هذه بسويها رخامية، يعني خليط بين الشوكولاتة وهذه بيطلع شكلها حلو. طبعا ما تشوفون بنقصصها تقصيص. دايم حافظوا على الأرضية تكون طحين عشان ما يخرب عليكم الشكل. شوفوا قطعتها كيف. الطريقة اللي فردتها بفرد فيها الشوكولاتة وأقصصها نفس هذه. شوفوا كيف. وبقطعها تقطيع بسيط. شوفوا كيف. أنا ما أقدر أركز بالكاميرا. شوفوا كيف قصصت البيضة كذا ونفسها الشوكولاتة. الحين بسوي خليط بين هذه وهذه، بدمجها دمج عشان يعطي شكل رخامي حلو. شوفوا حطيت البيضة وجنبها الشوكولاتة وبضغطها بخليها عمود واحد. خلنا بنزل الكاميرا بعدين أوريكم كيف. شوفوا كيف اندمج مع بعضه. حطيتن جنب بعض وفردتن فرد. شفتوا كيف؟ الحين بقصصن تقصيص مثل ما تشوفون. الحين صارت عندنا 3 أشكال أو 3 عجينات. مخلوط الشوكولاتة مع الطحين، والشوكولاتة لحالها والطحين لحالها. نبرش رش بسيط ونشكل عدد تشكيل اللي تشوفونها الحين. ناخذ واحدة ونفردها الحين. نحطها على طول كذا وبس نفردها في كذا.
شفتوا كيف؟ طبعا ما تضغطون على ضغط خفيف، تلمسون اللمس الين تحسونها بدأت من الاصبع هنا الى الاصبع هنا. فهمتم علي كيف؟ اذا شفتوها على الاصبع كامل يعني تصير متساوي على الاصبع، تمشون كذا متساوي على الاصابع، بعدين تلفون لف بسيط. انا بس بوضح لكم توضيح بسيط. اذا وردنا على طول نضغطها من هنا وخلاص كذا، هذه واحده جاهزه. الثانيه نفس السالفه كذا لين تطلع معنا. خلنا بوريكم بس الطريقه لين التساوي بين الاصابع تصير كامله على الاصابع. اذا مشيت معك تصير مشي كذا، شفتم كيف؟ وبعدين كذا على طول. جهزت الصينيه وحطيت ورق الزبده، والحين اصفها جنب بعض. حطوا بستاشيو، حطوا اللي هو فستق، حطوا اي شيء، حطوا لوز اللي عندكم متوفر حطوه. طبعا شوف التشكيله هذه، باقي الغريبه البيضاء. بنشكل بعد تشكيله حلوه. انا سويتها بكذا شكل حتى يصير تقديمها جميل. طبعا هذه الغريبة حطيتها لكم باشكال مثل ما تشوفون، اشكال تفتح النفس. الحين بدخلها الفرن على درجة حرارة 180 فوق و180 تحت. اشغل الفرن على حرارة 180 فوق وتحت. هذا الفرن حطه بالنص، استودع الله. بنشوف بعد نص ساعة، تقريبا نص ساعة. بشركم جاهزة الحين. ريحة المطبخ كلها ريحة غريبة جميلة جدا. ما شاء الله تبارك الرحمن، ما شاء الله تبارك الرحمن. جاهزة، تبي تعرفونه جاهز بس تلمسون اللمس قوي. جاهز. ملمسها الحين خليه يبرد بحرارة الغرفة، بيجيكم ذايب، راح يعجبكم ان شاء الله. ما شاء الله تبارك الرحمن. ايش رايك ابو علي؟ روعة. بالله ايش رايك؟ ما شكلها خفيف. حتى السكر ترى خفيف، 200 جرام بس. ما تكسر، تذوب بالخنبس. تذوب